السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي متبعين قناة حول السردين المغرب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في صحة جيدة. تحياتي للإخوان والأخوات داخل وخارج أرض الوطن. اليوم فيديو جديد. اليوم الإخوان من منطقة ولاد حريز، ما بين الدروة وبرشيد. جا عندنا الصديق ديالنا وال client الوفي أخي يوسف وولدو أنس. مرحبا مرحبا بيه ومرحبا بالعائلة ديالو، الله يوكلوا ليه بالصحة والراحة. على الحولي تبارك الله، الله يبارك. ها هو الاخوان اثني تبارك الله، الله يسخر الله يدير الخير. هذا المرشوم بالحمر الاخوان، والله يسخر. تحياتي للجميع، ما تنساوش les likes ديالكم، تبعوا معنا الفيديو حتى الاخر ومرحبا بالجميع. اخي يوسف والسي انس جاو عندنا اليوم كما ديما، ياك اخي يوسف؟ ولفناك هنا. كي داير بعدا؟ بخير. الحمد لله، الله يحفظك. ماشي مزيان؟ راه ولفنا هنا، ولفنا سلعه نقية. الله يحفظك، مرحبا بك. ديالنا والمعقول. مرحبا. ناخذوها كنلقاها تغيرت والله العظيم. والله تا مرحبا بك اخا يونس. يا يوسف انا قلت لك المعقول ما غاديش نرجعوا. والله تا مرحبا والف مرحبا. حتى شي حاجة ما كاينه تخسر لك خاطركم، ما كايناش. داكشي دابا هذا غنرجعوا غنلقاو حولي اخر ماشي. oui هذا دابا اللي شافو ما عرفتش غيقول في فمو، واش غيقول؟ خليهم لهم في الكومونتيرات. ها يقول لك اش داير في فمو، ما عرفوش دابا يقول لك هذا الزياسي ولا جامع. عطني اخويا. ها انتم الاخوان حاولوا تبارك الله بهذا الحجم اثنين، الله يبارك. يلا انس، السي انس، والسي انس شي كلمة. انس عجبك الحولي؟ زوين تبارك. اجي اجي هنا، جي وقف تما ورشم رشم الرشمه ديال لانو ديال السوبير. سير الله يسخر، زيد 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 رشم. راه اخويا محمد هادشي اللي كدير معنا الله يرحم والدينا. والدينا والديك اخويا. شوف ما كاينش اللي تخسر خاطرك، والله ما كاين اللي تخسر خاطركم بالله. ما كنتش معقول راه ما نرجعوش عندك. والله شا مرحبا والف مرحبا خويا يوسف. عندنا عندك راه الفيديوهات راه اللي فاتوا راه يشوفوا العام الثاني هذا. ومرحبا بك ديما ان شاء الله. مرحبا بك في اي وقت، والله شا مرحبا، والله شا مرحبا والف مرحبا. والاخ صلاح والحاج تما راه خداو، تما راه خداو، تما باغي يرجعوا، تما غيرجعوا ان شاء الله. الله يسخر الله يدير الخير تبارك الله. راه واخدين راه مع راشمين البهيم ديالهم. شي تصويره اخ يا ناس، الله يبارك، الله يوكل لكم الصحة والراحة، الله يصلح لك حتى الوليدات. والله حتى مرحبا، والله حتى الف مرحبا. والله العظيم كضرب تماره وسمح لينا. والله حتى مرحبا والف مرحبا خويا يوسف، الله يهديك اخويا. والله حتى مرحبا. ماشي شي واحد اللي وشوف حتى شي هادشي والله ما ديما حاجة، والله ما ديما حاجة. كنهضر معاك يا يوسف، خلي الكاميرا اللي هي دابا ماشي قدام الكاميرا ولا حتى شي حاجة ما ديما في الفلوس ولا في هادشي. شوف شي كنا كناخذو من قنت اخر وكنخلصوه والله العظيم، كنجيو كنلقاو حولي داير بحال والله العظيم. والله تسالوني تسالوني التقليد، لا تنقص لي شي غرام ولا الحولي نقص. اخويا محمد راه العيد اللي فات راك شي حولي كي خديناه كيولى، راه الناس يشوفوا كلشي في ال commentaire. والله ما ينقص، خديناه كيولى، والله ما ينقص. والله اللي كاين اللي كناخذوا عند شي ناس كتجي الحولي كتلقى فيها الضلوع، هذا اللي خايب، كتعطي رزقك وملي كترجع كيقتلوا لك هو بالجوع وكتولي انت هاجم ما تقول. انا خويا درت معاك فيديو وهو كيدير وعقل علي نهار اللي غتجي دي ان شاء الله. راه الحولي اللي خديت العام اللي فات راه هو يبين، راه شوف راه يشوفوا الناس كي كان كي. اييه تبارك الله. دير فيلا دور فيلا بلا شي دور يلا تبارك الله. الحولي ديال اخونا يوسف ثني تبارك الله. راه رجع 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 سير شد يونس انس. الله يبارك الاخوان تبارك الله تبارك الرحمن. التصويره تنصيفط لك انا، خليها العام الجاي ثاني ان شاء الله تبارك الله. حاولي زين الاخوان الله يبارك. سيره فيلا لداخل لكم تبارك الله.